وهضروا على الغرق بصح اللي في الوداد وفي فراقي اخرين، ولا قابلين غير الرجاء؟ اولا حنا ما مقابلينش الرجاء. انت كتهضر على الغرق جاي، غير هو حنا باقي ما هضرناش على الغرق، حنا كنهضروا على الكره، هذا ربح هذا خسر، الغرق باقي ما هضرناش عليه، نهضروا عليه لاحقا، ماشي مشكل. الوداد هضرنا على la situation ديالها، la situation ديال الوداد، اما ملعبه مخلصين، امور واضحة، مرحلة انتقالية، الجموع العامة هما غادي يداروا في le 28، يلا دوزوا لهم شهر جوج، البريمات مخلصين، باقي شي prime هو اللي باقي خالص، الناس باغيين يديروا اعاده هيكله، باغيين يقادوا الامور ديالهم، امور غاده، مشاكل عند الفرق كاملين، mais الغرق حنا جايين ليه من بعد ان شاء الله، غرق خليه حتى من بعد ونهضروا عليه. عادل، شنو الراي ديالك في التصريحات ديال حسين عموتة؟ اللهم ان هذا منكر، وهضروا على alors اولا التصريحات اللي كتهضر عليهم، عارفين شي واحد فاق الصباح وبدا كيكتب وقال عموتة ودار عموتة. عموتة بعقلو، un grand monsieur، انسان محترم، كيحترم العمل ديالو، كيحترم داكشي اللي كيقول. ها واحد. ثانيا، عموتة الا كان عموتة في شي فرقه وفيها شي agent عنده اللعاب غيجري عليهم كاملين. عموتة ما غيتسناش agent يحكم فيه ولا يحكم في اللعابه ولا يحكم. عموتة غير يكون في فرقه كاع les agents غيهربوا، واللي عنده اللعاب ديالو اللعاب ديالو غيجي و l'agent راه لهيه. عموتة ما محتاجش انه يخرج يقول راه كنت في واحد الفرقة وكان كيحكم فيها، والله لا حكم فيها شي واحد. عموتة عنده le style ديالو، عنده الشخصية ديالو، c'est lui qui commande. عموتة حتى واحد ما يكوموندي فيه، حتى واحد ما يقول ليه، بالتجربة ديالو، بالاخلاق ديالو، بال niveau ديالو الكبير، بالالقاب ديالو، اي فرقه مشى ليها ويكون فيها اي واحد غيجري عليه. ها واحد. وثانيا، ويكون اللي بغى يكون غيلعب اللي هو بغى وغيدير داك الشيء اللي هو القناعات ديالو هو، وحتى واحد ما غيغيرها ليه. سي عموتة كنحترموه، نهار اللي تجيب لي شي فيديو ولا تجيب لي شي حاجة رسمية ناقش معاه. اما عموتة الا ما يهضرش شي واحد بسميتو، عموتة كيهضر بسميتو، فاش كيبغي يقول شي حاجة كيقولها بسميتو. انسان carrière ديالو كتهضر عليه، محترم، كنحترموه، شرف المغرب، شرف المدربين المغاربة، ها بوجور ديالو. ما تفيق الصباح تقول يا هضروا على عموتة. عموتة مالو؟ عموتة carrière ديالو واضحة، وفاش كيبغي يقول شي حاجة كيقولها بسميتو، كيخرج كيقولها. ما تفيق بدا تشير عموتة قال لك واحد الفرقة كنت فيها كان فيها agent عنده اللعابه وكيحكم، اي عنده l'agent كيحكم وعموته كاين، والله تيجري عليهم، والله لا بقاو يلعبوا كره مع عموتة. خلينا من هذا الشيء ديال الفيسبوك وداك الشيء، قصر به لهيه، قصرش به عندنا، الله يرحم لك، سير خاف حالك، بعد منا، انا ابعد منا عرمي. خلينا نهضروا على ماتش ديال طنجه، زيد طنجه والفاس، الرواج ماتش ديال طنجه.